اللهم صل وسلم وبارك على روح سيدنا محمد في الأرواح. اللهم صل وسلم وبارك على جسد سيدنا محمد في الأجساد. اللهم صل وسلم وبارك على صدر سيدنا محمد في الصدور. اللهم صل وسلم وبارك على قلب سيدنا محمد في القلوب. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. يا أكرم الأكرمين يا ذا الجلال والإكرام. يا أكرم الأكرمين يا ذا الجلال والإكرام. يا أكرم الأكرمين يا ذا الجلال والإكرام. يا أجود الأجودين يا ذا الجلال والإكرام. يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. يا أحكم الحاكمين يا ذا الجلال والإكرام. الحمد لله بنعمة الإسلام. الحمد لله بنعمة الإيمان. الحمد لله بنعمة البرهان. الحمد لله بنعمة الميزان. الحمد لله بنعمة الفرقان. الحمد لله بنعمة القرآن. الحمد لله بنعمة رمضان. الحمد لله بنعمة الإحسان. الحمد لله بنعمة الإنسان. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. الحمد لله بأحسن التقويم حبيبنا وشفيعنا نبينا سيدنا محمدا عبدك وخليلك ونجيك ورسولك صلى الله عليه وسلم. إلهنا من نقصد وأنت المقصود، ومن الذي يعطي وأنت صاحب الكرم والجود، ومن الذي نسأل وأنت الرب المقصود. إلهنا هل في الوجود إله غيرك فيدعى، أم هل في الملأ إله غيرك فيرجى، أم هل كريم غيرك يطلب منه العطاء، أم هل جواد سواك فيسأل منه الرضا، أم هل حليم غيرك فينال منه الفضل والنعمى، أم هل رحيم غيرك في الأرض والسماء، أم هل حاكم سواك فترفع إليه الشقوى، أم هل طبيب غيرك فيكشف الزر والبلوى، أم هل رؤوف غيرك للعبد الفقير يعتمد إليه، أم هل مليك سواك تبسط الأكف بالدعاء إليه. فليس إلا كرمك وجودك لقضاء الحاجات، وليس إلا فضلك ولطفك لإجابة الدعوات. اللهم يا مجيب الدعوات أجيب دعواتنا ودعوات المسلمين والمسلمات. اللهم يا قاضي الحاجات اقض حاجاتنا وحاجات المسلمين والمسلمات. اللهم يا دافع البليات ادفع بلياتنا وبليات المسلمين والمسلمات. اللهم يا كافي المهمات اكف مهماتنا ومهمات المسلمين والمسلمات. اللهم يا شافي الأمراض اشف مرضانا ومرض المسلمين والمسلمات، ومرض النفوس المسلمين والمسلمات، ومرض الصدور المسلمين والمسلمات، ومرض القلوب المسلمين والمسلمات. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك،
إنه لا يذل من وعليك ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك، نستغفرك اللهم ونتوب إليك، نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك، نستغفرك اللهم من جميع الذنوب المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن، ونعوذ بك من العجز والكسل، ونعوذ بك من الجبن والبخل، ونعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم إنا نعوذ بك من نفخ الشياطين، ونعوذ بك من نفس الشياطين، ونعوذ بك من دنس الشياطين، ونعوذ بك من كل فتنة الإنس والجن والشياطين. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب جهنم، ونعوذ بك من عذاب القبر، ونعوذ بك من فتنة المسيح الدجال، ونعوذ بك من فتنة المحيا والممات. اللهم لا تقتلنا بغضبك ولا تهلكنا بعذابك، وعافنا قبل ذلك. اللهم اعتق رقابنا من النار، اللهم اعتق رقابنا من النار، اللهم اعتق رقابنا من النار، اللهم اعتق رقاب عيوننا من النار، اللهم اعتق رقاب سنوننا من النار، اللهم اعتق رقاب أذننا من النار، اللهم اعتق رقاب لساننا من النار، اللهم اعتق رقاب عظامنا من النار، اللهم اعتق رقاب جلودنا من النار، اللهم اعتق رقاب أيدينا وأرجلنا من النار، اللهم اعتق رقاب أيدينا وأرجلنا من النار، اللهم اعتق رقاب وجوهنا من النار. اللهم باعد بيننا وبين نارك، اللهم باعد بيننا وبين نار الدنيا والآخرة. اللهم أجرنا من النار، اللهم أجرنا من النار الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك الجنة، اللهم إنا نسألك الجنة الفردوس والنجاة من النار. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين. اللهم إنا نسألك مسألة المساكين، نسألك مسألة المساكين في هذه الليلة المباركة، في هذه الليلة العظيمة، في هذه الليلة الكريمة، في هذه الليلة المرفوعة، في هذه الليلة المرجوعة، في هذه الليلة المغفرة، في هذه الليلة الرحمة، في هذه الليلة القدر، في هذه الليلة القدر بألف الشهر. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. لا تدع لي ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا موتا إلا رحمته، ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيته يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك علما نافعا ولسانا ذاكرا شاكرا وقلبا طاهرا خاشعا ويقينا صادقا وإيمانا دائما كاملا وشفاء من كل داء ونجاة من كل أعداء ورزقا واسعا حلالا طيبا وعملا صالحا متقبلا. اللهم إنا نسألك زدنا ولا تنقصنا،
وأكرمنا ولا تهنا، وأعطنا ولا تحرمنا، وآسرنا ولا تؤسر علينا، واردنا وارض عنا يا رب العالمين. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك، واغننا بفضلك عمن سواك. اللهم أيد الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم، واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم. اللهم ربنا إننا سمعنا منادئا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. اللهم ربنا فاكتبنا مع الشاهدين. ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا. ربنا إنك أنت العزيز الحكيم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة الفردوس مع الأبرار. ربنا تقبل منا صيامنا، ربنا تقبل منا قيامنا، ربنا تقبل منا تلاوتنا، ربنا تقبل منا دعاءنا، ربنا تقبل منا دعاءنا إنك سميع مجيب الدعوات. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وسلم اللهم على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى الملائكة المقربين وعلى عباد الله الصالحين. وسلم اللهم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وعترته وصحبه وأهل بيته أجمعين. آمين برحمتك يا أرحم الراحمين.